Screen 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 پہ یہ آواز double tap. تیز تیز۔ تیز تیز۔ تحدي واضح انه يوم جميل. فؤاد عبد، يوسف، سلطي، حسين. ايوه. تيز تيز double tap. Together guys. Arabs with Asians. Hurrah! ال double double. ارحب باز. Together, together. 87 87 ورده. flowers. على طول. Guys. 87 flowers. Go! Well done. Well done, guys. Okay. Uh-huh. Double, okay? On the double, on the double, Angel, on the double. Go, guys, go! सब मिलके whatever, whatever, मारो, whatever, हाजरी, go! Together! Push! يا مرحبا الساجري साथ में علي علي. Go! Reverse! Go! حيك يا فهد، حيك हाजरी! Go! يا فهد، مع بعض يا جماعة. लेकर जाओ! حي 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 يا حي فهد، حي حي. Well done! يا مرحبا السا اشكر كثير. مع بعض يا وحوش. يوسف هلا. انت تلعب معاي تخلط العالم، اخلط. اشكرك. اخلط اخلط. फाड़ो इनकी. الله يسعدك، الله يبيض عيد يا हीर अली सब साथ में. 1 minute 24 second. ملاهي بجحفلون نظام سلطي جحفلة. آخر مرة جحفلة 400,000. 400، خلي 400. انت العب معانا كلها في خوف. نشد يا جماعة، نشد مع بعض. حبيب قلبك طيب. غصبا عنهم ملكة. خير ترى والله العظيم. سهم ملكة. والله قريب score. أشكر مع فنك. بعض. سحب كفو. قوة عايشة هير هاجري together. باكستان زندهار، باكستان زندهار. زنداباد يا بل قد زنداباد مش زهر. زندباد. ايه كذي. كويت فوق. هاجري انتبهوا من الجحفلة guys. 28 seconds, 28 seconds. Score time, score time. Okay, ارحب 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 ارحب. امبي حي حي حي. يا مرحبا الساعة جري. ارحب يا ضيف. القم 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 القم. علي. كفو. ضيف الداعمين guys, add followers. ضيف باقي الداعمين. جولة، باقي جولة بدون break. باقي جولة. بيشحنون بيشحنون guys. Live, share, follow داعمين. يوسف، انا ابي حسين الصراف، انا ابي احكم هو، okay. Final ها. بسم الله. Go guys, together. يا عيال التكبيس، ابي تكبيس من قلب، ابي تكبيس يخرع، ابي تكبيس تكبيس. Live, share. والله. ضيفوا الداعمين guys, add followers. تكبيس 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 تكبيس، اول ما تبلش الجوله تكبيس. Guys, double tap. كله قمة. आग की तरह. Keep double tapping like fire. حيوا البث comment ها. بسم الله. ملاهي. شو رايك؟ سياسه. شنو السياسه؟ خلي يفوزون على الجوله. لا. اسمع الكلام. لا. اسمع الكلام. اقول لك شيء. اسمع الكلام. اقول لك شيء. مرة اسمع الكلام. يوسف. انت معانا، انت سوي حق سلطي حق حسين، طرق فوز. روح. ادخل. بسم الله. هذا 91 وردة. إيه ول اذبح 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 يا عويذر وريح يا ملحلح. اذبح عن ايدك. على الازمه يلا. ارحب يا ضيدان. حي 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 حي. ارحب يا عبد الله. Comment، هذه comment مصحصح، ال comment ما ينام. اليوم انا بخربها. جميع بناتي اللي داخل البيت راح اعطيهم admin اليوم. خلاص القانون قانون، يوم شباب يوم بنات. خلود الزهراني هي مسؤولة عن البنات اللي داخل بيتي كلهم اليوم. سؤال. نقدر. ارحب يا ساره. ملاهي تسمعني؟ اي اسمعك. عقب هالجولة بنسافر البانيا. بيك فابيو ما مرش. تعال. يلا معاي البانيا first class. اعزز لك. روح. البانيا. After this all the way البانيا. Double tap. كبسوا. حسين اذا تسمعني الحكم عارفه تشيره صح؟ All the way to البانيا. Live share. الهاجري. Everyone follow الهاجري. ملكه guys ملكه. ارحب. حي حي حي. يعني عز. هو. Careful careful careful. يا ضيدان. بسم الله الرحمن الرحيم. ضيفوا الداعمين ضيفوا الداعمين guys follow gifters right away. ارحب. البانيا. ما قصرت. Tell موريش يوسف is coming. حي يا ربعي. Tell البانيا يوسف is coming. يا عيال تكفون ضيفون كلهم. سلطي. خالد وفاء ميجا. حسين you can hear me. ميجا بسم الله حبكم. ميجو. حيكم الوحوش والله. يسعد دينكم مكبسين حسين. مشجرين. كفو عليك. قسم بالله ما قصرتوا ربي. حي مكبسين حي. وفين مجملين. جولة واحدة 1,400,000. اقسم بالله انكم حي. كل يضيف الشباب. اي شي خلوكم حيين. خلوكم حيين. هلا ابو عيسى. سارة. الحكم الاول حط mute. لا يوسف معاي. لا انا قايل احنا متفقين على يوسف انا بحكمك. ما سمعتكم والله. إيه احنا فايزين. ماخذين منا 4 جولات تو ابو عيسى. إيه انا توني انتم داخليني انا بحكم عليك. حق الحكم الاول حبيبي. لا أبو مو علي. حق. ماخذين 4 جولات منا والله. ايوه انا ايش غبي انا؟ انتم مدخليني. sorry 3 جولات، انت جيت الجولة الرابعة. اي بس انتم مدخليني قلتوا احكام صح؟ هو مدخلك. اي انتم قلت ترى ما حتى السلطي قال احكام صلخ حق الكل. ما يصير الرجال يرد بكلمته. انا ما سمعتك والله. اي صاحبكم هو اللي قال الحكم الاول حسين ابو علي. سجن من الحين للساعة 4 الفجر. حق ناصر. لا حقك انت. انا يوسف معاي ابو عيسى. شلون؟ لا انا بحكم على سلطي. ارحب منصور. ناصر انا بحكم. بس قول له بس قول حق يوسف ترى ما قاعد اسمعه. يوسف يبي يحكم ناصر قاعد يقول. انا هو بيحكم ناصر وانا بحكم بحكم ناصر. هو قايل لي هو قايل لي. والله بحكم ها، حسين. اسمع. Before the match started, we had a conversation with Mallahi. He told me, Mallahi told he's gonna give you حكم. He told me don't interfere in me between me and قاعد اقول لك Hussein. ماخذين منه 3 جولات. He told me stay away. You اي بس give انتم حكم مدخليني for انا ما لي Nasser. شغل فيه، انتم مدخليني انا. حلو. I'm coming وكان to مرش. اتفاق بيني وبينه انا ان الاحكام بيني ملاهي بسرعة لأن بروح الباني. هجست تذكرة انا. قبل لا انت تجي. السلطي الحكم الاول. ايوه حسين. You can hear me? مدة 3 جولات. حسين. يوسف، ترى ما اسمعك. No. 3 جولات. ما في صوت. تمام. الحكم الثاني. الحكم الثاني الصحن 200 طقة على راسك. حسين. الحكم تمام. الثالث الحكم الثالث. شعرك موس. 3 أحكام. ما بحلق شعري موس، انا هذاك اليوم خشيت معه. فديت شعرك انا يا الحلوة يا سلطي. فديتك انا يا الغناتي تخاف على شعرك. الحكم الثالث اخذ لي شاور 5 دقائق. ريحتك بسل يلا سرعة. ها؟ بتحممش. ليش تخاف من ماي؟ الحكم الثالث نزل لي 10 سود. اشكرك. برضو بدعمش، اذا الدعم مش محبة برميهوش. ما دعموش. خلاص دام انت ما تطبق احكام خلاص ماني حاكم عليك. لا وانا والله اذا انت مو بخاطرك خلاص، اذا انت وحسين مو بخاطركم عادي، ترى الناس اللي لا ابو عيسى عادي عادي. ملاهي. انا امون على انا امون على العيال اللي دعمهم، ما في احكام. لحظة لحظة ملاحي، طول بالك طول بالك. البانيا البانيا. ما يصير انت تقول لي روح عند هذا وهذا يقول لي هذا احكام. ناصر لحظة انت عارفيني انا اعطي 3 احكام ما اعطي 4. ملاهي انت تسمع حسين؟ You can hear حسين؟ قبل لا تدخل احنا ماخذين منه. قول حق حسين حكم الاول لان ما اسمع. حكم الاول بعدين هو بيلعب وياي قال خلاص متفقين. انا من عندي ما في احكام، انا من عندي ما في احكام. حصانه من حتى حصانه ما ابي. الاحكام عادي ما في شيء ما في. يا سلطي انا قلت لك سلطي حكم في اهانه حقك. اسمع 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 حقك. Okay go big. دقيقة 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 دقيقة، لف التيك توك كله، اذا واحد بيقول لك ناصر ما نفذ لي حكم ارجع. ارحب ابو محمد. اعطيني احكام، اعطيني. انا اقول لك انت ما تنفذ احكام شرودي. وانت الحين ملاحي لما لعبنا اخر جولة لما حكمت انا ما انا جيتك على طول. يدري ايش قاعد اقول لك انا، بس انت قاعد تقول لي احكامك احنا فايزين. مو انت، انا قاعد اقول لك انا ادري يا ابو علي، يا ابو علي يا حبي يا حبيبي يا ابو علي والله. حق حسين اول حكم universe، حكم الثاني سجن 3 جولات نفس الشيء. يقول لك اول حكم سجن 3 جولات، الحكم الثاني تنزل له 20 اسد، الحكم الثالث تنزل له 45 your face. لا ما يصير. ها؟ غير الثالث، غير الثالث. يقول لك غير الثالث. يا اسد يا يفرفس. زين نزل. يقول لك الثالث دش عنده داخل بث، كل جولة تسكر له ال double مده ساعة. تلعب 3 جولات. سكر لي double 3 جولات بس. الحين مرة ثانية يوسف قول مرة ثانية. يلا حسين مع السلامة، بنروح البانيه ماشي وقت تذكره. وراي طيارة يا اخي، يلا البانيين سووا لي حشرة من ساعتين. هذه احكامك ملاحي تعلمني ما يحكم كذي. يلا حسين بك والله 3 احكام. ها 3 احكام. Yes ملاهي صح. يلا okay حسين bye bye. نفذ اللي تبغاه. 3 يا جماعة اللي عندي قاعد تسمعون. خلي ال5 دقائق due time 5 دقائق عندك. Comment. Okay ما اسمعك انا ما اسمعك. لا حولك يا ابو الرع. انت حبيبي توديني البانيا، البانيا يطبقون احكام ولا ما يطبقون؟ اوه شوف تعال تعال البانيا بيج فابيو ومرش جوهم غير. الاول صح خلاص بس هذا ملاحي يقول له هذا راح يجي له سجن. انا كم جولة؟ 3 جولات؟ شو قاعد يقول؟ يقول لك راح يجيك سجن 3 جولات. Okay بس تمام. شكرا. Okay. شكرا جزيلا. خلاص يلا البانيا. Guys sub live share كذا. Tell Murish send Yusuf.